6 سنين. تعالى نفهم المرحلة دي سوا. سن 6 سنين ده من أكتر المراحل اللي بيحصل فيها تطورات كبيرة أوي في شخصية الطفل. هو مش طفل صغير ولا كبير، ده بيبدأ يحاول يثبت نفسه ويستقل شوية. إيه اللي بيحصل بقى في السن ده؟ بيحصل نضج اجتماعي بسيط كده، بيحب يكون عنده أصحاب، يبدأ يهتم برأيهم، بيكون فضولي شوية، عايز يعرف كل حاجة ويسأل ليه كتير كتير كتير. بيحاول يقلد الكبار سواء بقى في الكلام أو في التصرفات. بيحب القوانين، يعني يبقى فخور لما بيلتزم بيها، بس ساعات بقى يطبقها على غيره أكتر من نفسه. عنده طاقة كده كبيرة وده طبيعي جدا، عايز يطلعها في أي حاجة. أكتر الصفات المنتشرة في المرحلة دي تلاقي دايما العند، أوقات كتير تردد في اتخاذ القرار، بيحب يلفت الانتباه ويبقى هو اللي موجود. ممكن يبقى خياله واسع جدا ويحكي عن حاجات مش حقيقية. ازاي بقى تتعاملي معاه؟ أول حاجة تسمعي له كويس جدا حتى لو بيحكي حاجات غريبة، ووضحي له القواعد بلطف وثبتيها عنده. وكمان امدحيه لما يلتزم أو يعمل أي تصرف صحيح، كافئيه وقولي له كلام حلو. سيبيه يختار حاجات بسيطة بنفسه علشان يتعلم الاستقلال. ولو انت عايزاه يختار حاجة في دماغك معينة، خيريه. يعني مثلا حاجتين انت عايزة يختار حاجة منهم، قوله تختار كذا ولا تختار كذا. انت عايزة يختار الاتنين عادي، مفيش عندك مشكلة، يبقى انت اديتي له الاختيار وفي نفس الوقت نفذتي اللي انت عايزاه. خصصي وقت للعب والحركة. هل في عيوب؟ مش عيوب بمعنى سلبي، بس تحديات. ممكن يكون بيكذب وهو مش فاهم ان ده كذب، بس ده خيال. بيحب يثبت رأيه حتى لو غلط، بيغير رأيه كل شوية، بيغلط ويتوقع منك تسامحيه بسرعة. افتكري دايما في ال6 سنين ده ابنك مش محتاج أم مثالية، هو محتاج بس أم تفهمه، فاهمة المرحلة دي وبتحب ابنها، وهو عمال بيتعلم وبيتشكل عقله. تمام. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.